عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم عندي فيديو جديد من قناة يوميات شرفة. اليوم غادي نحضر معكم واحد العسل كيجي زوين بالسكر، قلب ديال السكر كيجي مزيان. وما تنساونيش من التعاليق ديالكم الزوينين ومن اللايكات، وديروا تفعيل القناة باش تزيد القدام ان شاء الله بفضلكم نتوما. ديروا ال partage مع الاحباب والاصدقاء. ودابا غادي ندوزو للطريقة ان شاء الله. عندي هنايا قالب ديال السكر، عندي هنايا يطرو ديال الماء، عندي هنايا القرفه وجوج بضيانات. دابا غادي ندوزو للطريقة. ودابا درت القالب ديال السكر هنايا، كوكوط تكون واسعة وغارقه باش العسل كيجي مزيان، كيبقى كيدير يطيب. ودابا غادي نكب عليه يطرو ديال الماء على هكا هاد الشكل هكا. صدقوني هاد العسل كيجي زوين، يبقى لك حتى العام وما كيضيع ما والو، كيبقى زوين هاد العسل. ودابا غادي نزيد عليهم ديك الباضيان، وغنزيد القرفه، ها القرفه والباضيان، وغادي نخليه واحد شوية تيذوب وغادي نديرو فوق النار. وسمحوا لي ما ذكرتلكمش الحامض والكشين حتى هو غادي نديرو. ومن بعد السكر ها هو فاش داب، غادي نزيد داك الحامض اللي كنت ما ذكرتوش في الاول، غنزيدو هنايا في الطنجره. كيجي زوين هاد الحامض وهاد الكشين، كيجي زوين حتى هو كيدير المفعول ديالو. ودابا غادي نردوها على العافية طيب، نار متوسطه. ومن بعد ملي غادي يذوب السكر ويذوب داكشي وتغلي، عاد ديك الساعة تنقفل على الكوكوط. ومن بعد انا رديت الطنجره على البوطه باش طيب، وغنخليه حتى يغلي هكا واحد شوية، وعاد غادي نسد عليه الكوكوط. وها نتوما معايا ما تمشيو فين تتكملوا الفيديو حتى الاخر. ودابا هي غلات الطنجره، ها هو داب داك السكر شو اللون ديالو كيولى. غنخليه واحد شوية ما تبقاش فيه هاد الكشكوشه، عاد نسد عليه. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا الطريقة ديال العسل كيجي زوين. وها نتوما معايا ما تمشيو فين. دابا الكوكوط غادي نسد عليها واحد 45 دقيقة، نفتحو عليها. ونقصت البوطه شي شوية رديتها متوسطه. دابا طفيت عليه، شوف الشكل ديالو كيجا تبدل اللون ديالو، شوف كيجا. دابا غندير واحد المعلقة ديال كلوكيز، ها هو كداير. غندير محدو باقي سخون باش يذوب، هو اللي كيعقد العسل باش كيجي زوين. اللي ما عندوش بلا ما يديرو، انا غير بغيت ندير اختيار الكلوكيز كيجي زوين. صافي نبقى هكا كنحركوه باش يذوب. ودابا غنخليه حتى يبات وغنوريكم الشكل ديالو ان شاء الله. وها نتوما مع ما تمشيو فين تتكملوا الفيديو حتى الاخر. دابا العسل خليته بات حتى الصباح، شو كي جا عسل غزال، ها كيجي ناجح 100%. صلاح ديروا به دابا الشباكيه، ديروا به محنشه، ديروا به ديك البشنيخه، اي حاجة ديروها به كيجي زوين. شو تبارك الله كي جا العسل، ديروه بالصحة والراحة والعافية. صوبوا به الشباكيه ديالكم.